مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ راح أحكي اليوم عن بعض الفنانات العراقيات، منهن من اعتزلت ومنهن ما زالت حتى اليوم على الساحة الفنية. سهير أياد، مواليد بغداد عام 1966، وهي من عائلة فنية. والدها كاتب البرامج أياد البلداوي، وأخيها نصرة أياد كان فنانا صغيرا في برامج الأطفال. أهم أعمالها التلفزيونية في الثمانينات ومنتصف التسعينات مسلسل نادية، وعنفوان الأشياء، وذئاب الليل، والمسافر، إلى جانب المطرب كاظم الساهر، والأماني الضالة. وعلى خشبة المسرح قدمت مسرحية قصة حب معاصرة مع الفنان جواد الشفرجي في بداية التسعينات، وهو من أهم أدوارها المسرحية، حصلت من خلاله على جوائز في مهرجانات دولية عديدة. غادرت العراق إلى الأردن نهاية التسعينات، تزوجت من الفنان أحمد إبراهيم جلال ابن الفنان إبراهيم جلال، وحصلت على شهادة الماجستير، وحصل زوجها على الدكتوراه، وعاشا معا في الأردن، وعملا في الأعمال الفنية الأردنية، ثم انفصلا. تزوجت سهير من رجل آخر ليس من الوسط الفني، واعتزلت الفن. إيناس طالب، مواليد البصرة عام 1980، دخلت مجال الفن في عمر 16 سنة. درست في معهد الفنون الجميلة، وفي عام 1995 شاركت في مهرجان مسرحي وحصلت فيه على جائزة أفضل ممثلة واعدة. أول عمل لها في التلفزيون كان المسلسل البدوي الصحوة للمخرجة رجاء كاظم. أما بدايتها الحقيقية في مسلسل الهرب إلى الوهم للمخرج جلال كامل، أدت فيه دور فتاة عمياء. أهم أعمالها التلفزيونية مسلسل رجال الظل، وأرجوحة النار، والمدن الثلاث، ومناو باشا للمخرج فارس التميمي. تركت الفن لمدة 6 سنوات لإكمال دراستها في كلية الفنون الجميلة قسم الفنون السمعية والمرئية. كانت حينها في المرحلة الثالثة عندما جاءت أحداث 2003 واحتلال العراق، فقررت مغادرة العراق وذهبت إلى عمان لكي تستكمل الدراسة في كلية الآداب والعلوم في جامعة البتراء. وفي عام 2011 شاركت في مسلسل فاتنة بغداد الذي يتناول سيرة فنانة عراقية هي عفيفة اسكندر. إيناس طالب، أيقونة الأمل. تقدم إيناس برنامج فريق الأمل الذي يعرض على قناة الشرقية في الوقت الحاضر. تمارا محمود، مواليد بغداد عام 1978، هي ابنة الإعلامي والمعلق الرياضي محمود السعدي. بعد دخولها لمعهد الفنون الجميلة تعرفت على المخرج حامد صالح الذي عرض عليها مسلسل عمر بن أبي ربيعة. أما بدايتها الحقيقية في مسلسل رجال الظل. أهم أعمالها التلفزيونية مسلسل عالم الست، وهيبة، وحلبة القانون، وهستيريا. بعد تخرجها من معهد الفنون الجميلة في سنة 2000 سافرت إلى أمريكا لعرض عمل مسرحي، وتعرفت على زوجها هناك. تزوجت واستقرت في أمريكا، وتركت الفن حتى عام 2015. عادت إلى العراق وظهرت في مقابلة مع إحدى القنوات العراقية. أمل سنان، مواليد باكو عاصمة أذربيجان عام 1966، هي ابنة الأديب سنان سعيد. درست أمل سنان في مدرسة الموسيقى والباليه في بغداد، وتخرجت من أكاديمية الفنون الجميلة قسم المسرح. عملت في مجال عرض الأزياء في الثمانينات، حيث لفتت الأنظار المخرجين، فقدمت أشهر مسلسل عراقي في تلك الفترة مسلسل نادية عام 1988، ونالت جائزة أفضل ممثلة عن المسلسل. كما شاركت في فيلم 6/6 للمخرجة خيرية منصور.
هاجرت أمل سنان في بداية التسعينات لتنتقل بين تركيا وأذربيجان سنوات طويلة تدرس وتعمل، واستقرت في ألمانيا حيث تعيش الآن. آلاء شاكر، مواليد بغداد عام 1977، كانت بدايتها في مسرح المدرسة عندما كان عمرها 12 سنة. شاركت في أهم الأعمال التلفزيونية في التسعينات، منها مسلسل شيء من الحب والكبرياء، وعالم الست وهيبة، وجراح العيون. هاجرت نهاية التسعينات إلى الأردن ومنها إلى الإمارات، التي بقيت فيها 12 سنة، التي انطلقت منها إلى الأعمال الخليجية، حيث شاركت في أعمال خليجية كثيرة، منها مسلسل نقط على الحروف، والدريشة، وعذاري. عملت مؤلفة ومخرجة لأول مرة في فيلم هذه ليلتي عام 2013. آلاء حسين، مواليد بغداد عام 1980، دخلت المجال الفني وعمرها 16 سنة، حيث شاركت في التسعينات في عدة أعمال تلفزيونية، منها مسلسل كوبرا، والزمن والغبار، والملاذ آمن. وشاركت في المسلسل التعليمي أشهى الموائد في مدينة القواعد، ومسلسل عشاق، وتونة وتيمون، ومناوي باشا. حازت على جائزة الدولة للإبداع عن فئة الشباب عن أول بطولة في مسرحية العباءة في سنة 1998، وكانت حينها طالبة في معهد الفنون الجميلة قسم فنون تشكيلية فرع التصميم. تخرجت من المعهد وحصلت على بكالوريوس مسرح فرع تمثيل، وهي الأولى على أكاديمية الفنون الجميلة جامعة بغداد عام 2005. تزوجت الفنان سعد مجيد في سنة 2003، وشاركت في أعمال بين سوريا والعراق بعد الاحتلال عام 2003، منها مسلسل السيدة، وبنت المعيدي، وسليمة مراد. في رمضان عام 2016 قدمت البرنامج الاجتماعي الإنساني الصدمة على شاشة MBC. تلقب آلاء حسين بالفنانة الشاملة وعشتار الشاشة العراقية ولؤلؤة المسرح. شعاع، أهم أعمالها مسلسل عالم الست وهيبة، وضيف الليل، وبعدها لم تقدم أي عمل للتلفزيون، ولكن تعمل في المسرح دائما، والآن هي تقيم في ألمانيا. هند طالب، مواليد عام 1978، بداياتها كانت مذيعة أغاني وإعلانات، قدمت عدة أغاني في التسعينات. بعدها وجدت الدعم والتشجيع من قبل الفنانة هناء محمد للدخول في عالم التمثيل. أهم أعمالها التلفزيونية مسلسل شيء من الحب والكبرياء، وهستيريا، وغرباء، وأيام التحدي. هاجرت إلى سوريا بعد الاحتلال عام 2003، وشاركت بأعمال منها مسلسل رسائل من رجل ميت، وسنوات النار، والسيدة. ميس قمر، مواليد بغداد عام 1972، ابنة الرباع الدولي قمر عبد جاسم، هي ممثلة ولاعبة كاراتيه ومدربة جمباز في نادي الأعظمية سابقا. كانت بدايتها في عالم الفن في سن 17 سنة، كانت ضمن فريق التمثيل في مسرح المدرسة الثانوية. شاهدها أحد المخرجين، عرض عليها العمل كمدير إعلانات، وبعدها قدمت أول عمل مع الفنان راسم الجميلي في مسرحية الإمبراطور عام 1992، وشاركت بعدها بالعديد من الأعمال التلفزيونية، منها خطوط ساخنة، وعالم الست وهيبة، وحلبة القانون. وبعد الاحتلال عام 2003 شاركت بمسلسل حب وحرب، والحكومات، وأنس التوري، وأكبر كذاب. غادرت العراق عام 2005 بسبب أعمال العنف، وشاركت بالأعمال التلفزيونية العربية في لبنان والكويت، وأول عمل لها في الكويت مع الفنان عبد الحسين عبد الرضا
في مسلسل أبو الملايين بعام 2013. وفي عام 2016 عادت إلى العراق وتحديدا إلى أربيل، حيث تسكن مع عائلتها هناك. هند كامل، مواليد عام 1957، هي ابنة كامل الشندي، وهو مهندس زراعي وكان لديه استوديو للتصوير في منطقة الميدان ببغداد. تزوج بالفنانة فوزية الشندي. بدأت هند كامل بالعمل في الإذاعة سنة 1976، وأول عمل لها على الشاشة المرئية عام 1979، وأول بطولة مطلقة لها كانت في مسلسل الاختيار. أما أهم أعمالها التلفزيونية مسلسل رائحة القهوة، وزوجة بالكمبيوتر، وعائلة فوق تنور ساخن، والذئب، وعيون المدينة. تزوجت المخرج فيصل الياسري عام 1984. شاركت أيضا في الأعمال العربية والخليجية في الثمانينات. غادرت العراق بعد الاحتلال عام 2003، والآن هي مقيمة في الأردن. آخر أعمالها مسلسل رجال وقضية عام 2011، وفيلم بغداد حلم وردي عام 2013. عديل كامل، مواليد بغداد عام 1967، بدأت التمثيل في سن الرابعة في مسلسل التضحية والجدار، وفي عمر 14 سنة عملت في برامج الأطفال في مبنى الإذاعة والتلفزيون. بعد ذلك شاركت في المسلسلات والأفلام، منها مسلسل الأمانة الضالة، وبشائر، وفيلم عرس عراقي، وفيلم سحاب الصيف. تخرجت من كلية الفنون الجميلة في عام 1990، وحصلت على الماجستير في قسم السمعية والمرئية، تخصص إخراج تلفزيوني عام 1994. عملت كمديرة للبرامج في محطات تلفزيونية مثل عشتار الفضائية والسومرية والرشيد الفضائية. سافرت إلى أربيل عام 2005 بسبب الأوضاع الأمنية والظروف بعد 2003، ثم إلى سوريا والأردن، واستقرت في لبنان، وشاركت بالعديد من المسلسلات، منها مسلسل المواطن جي، والباشا، والحيدر خانة، والحرب والسلام، وآخر أعمالها مسلسل آخر الملوك سنة 2010. لقبت بلؤلؤة الفن العراقي، وعروس السينما العراقية، وفيروزة المسرح العراقي، والآن هي تقيم في أربيل مع أولادها. آسيا كمال، مواليد بغداد عام 1961، والدها كان عضوا في الحزب الكردستاني ومصور فوتوغرافي، ووالدتها كانت تعمل ماكيرة في المؤسسة العامة للسينما والمسرح في السبعينات، ومن خلال والدتها دخلت عالم المسرح، وشاركت ضمن المجاميع المسرحية لمسرحية قلقامش في سنة 1979. تخرجت من كلية الفنون الجميلة، وشاركت في الأعمال التلفزيونية والمسرحية، منها مسلسل الغائب يعود، وابن حران، وذئاب الليل، والمسافر، ومناو باشا، ومسرحية مقامات أبو سمرة. تزوجت من المخرج والكاتب باسل شبيب. شاركت بأعمال خارج العراق، منها مسلسل رسائل من رجل ميت، والباشا، والسيدة، وداخل العراق منها مسلسل المدينة، والرباب، وراسقية. تشارك الآن آسيا كمال في برنامج فريق الأمل على قناة الشرقية. شكرا للمتابعة، ومع السلامة.